السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. مرحبا بكم في قناتي وصفات الجمال، ومرحبا بكم في وصفه جديده. الا كنتوا اول مره كتشوفوا قناتي وتشوفوا المحتوى اللي كنقدم، ما تنساوش تشتركوا في قناتي وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم وصفه بسيطه بمكونات عندنا في الدار، وصفه غزاله كترطب كتبيض كتحيد التشققات والتسبغات اللي كيكونوا عندنا في الرجيلات، والنتيجه كتبان من الاستعمال الاول. خليكم مع المكونات وطريقه التحضير. بركه الله نبداو في تحضير وصفه اليوم، الوصفه الاكثر من رائعه لتشقق القدمين. المكون الرئيسي في هذه الوصفه هي البصله الحمراء. غنحتاج وحده، تنحكها مزيان في الحكاكه الرقيقه. تنحك مزيان البصله وكنديرها بالتخه ديالها. البنات من بعد ما حكيت البصله تنديرها بالتخه ديالها وبالماء ديالها. كما معروف البصله زوينه بزاف للرجلين والتشقق القدمين، كتحيد كاع الخلايا الميته والأطخاص ديال الصندله وحروق الشمس والتسبغات. المكون الثاني في هذه الوصفه هو صابون المنجل وبين صابون الحجره، زوين بزاف لترطيب القدمين، كيحيد كاع التشققات واثار حروق الشمس والأطخاص ديال الصندله والتسبغات. غناخذ منه واحد الجزء كافي البنات بالنسبه للقدمين. نحكو في الحكاكه ولا البنات. من بعد ما حكيت الصابون والبصله تنضيف ليهم 2 معالق كبار ديال الخل، خل التفاح، ممكن ديروا الخل العادي. كنضيف خماره ديال الحلوى باش تحيد لنا كاع الخلايا الميته والتشققات، فيها 8 غرام. كنضيف الخماره، نمزج مزيان المكونات، كنديرهم على عافيه مهيله حتى يذوب لي الصابون والمكونات. درت المكونات على عافيه مهيله وتنستمر بالتحريك جيدا بدون توقف حتى نحصل على خليط كريمي. وصفه سهله بزاف، المكونات ديما عندنا في الدار، ما تعكسوش البنات، تهلاو في رجيلاتكم كما كنتهلاو في الوجه والكور ديالنا. كما كتشوفوا معايا البنات الصابون بدا كيذوب والمكونات بداو كيتفاعلوا. باقي غنخليها شويه دقه لبطل التشققات وترطيب القدمين. نتمنى ان شاء الله تجربوا هذه الوصفه الاكثر من رائعه، استعملوها غير مره واحده في الاسبوع. غير ما تحبسوش بالتحريك جيدا باش ما تلصقش لكم. البنات الوصفه ديالي واجده كما كتشوفوا، حصلت على قوام كريمي. غنديرها في الشيبول وتنخليها تبرد ونوريكم طريقه الاستعمال. كندير الوصفه في الشيبول فوالا البنات، الوصفه ديالي واجده. بالنسبه لطريقه الاستعمال كنديروها القدمين ديالنا من التحت ومن الفوق، وتنغطيو القدمين بالسلوفان وتنخليو هاد الوصفه على القدمين ديالنا 1 ساعه ولا 2 ديال السوايع. جربوا هاد الوصفه الاكثر من رائعه لترطيب وتنعيم وتوريد القدمين. استعملوها مره واحده في الاسبوع وبين مرتين. ومعادنا ان شاء الله في الوصفات الجايه باذن الله. في امان الله، بسلام عليكم.